السلام عليكم. اليوم غنبغيو نشوفو la valeur cible. Alors la valeur cible d'Excel est une fonctionnalité très utile pour arriver à un résultat à partir d'une valeur de départ que le logiciel recherche seul. En résumé, il fait une multitude de calculs en fonction de secondes pour définir la valeur de départ. نقرأ عليكم notre définition. La valeur cible, c'est outil d'analyse et de simulation d'Excel nous permet de déterminer une entrée en fonction du résultat contenu dans une formule. D'accord? Alors, on deux d'abord pratique, je ne fais moins que ça. Alors, supposons مثلا عندنا هاد العزيزي كمال عنده في المات 12 وعنده في الفرنسي 13,5 وعنده في l'anglais 8. Alors la moyenne ديال هادو ثلاثة غيكالكولي هنا la moyenne. d'accord عنده 11 شي حاجة مي بغى يعرف لينا هذا كمال شحال خصو يجي في الفيزيك. إلا بغى لا موين ديال هاد ثلاثة ديال المواد يكون باغ اكزومبل ماشي 11 مي بغينا مثلا 13. داكوغ بغينا 13. الوغ شحال غادي تزاد عنده هنا شحال خصو ياخد كوم موين باش يكون عنده تما 13. اتونسيون لا موين راه خدا ليا واخا كالكولي ليا هادي حتى لي فيد. الوغ راه خدا ليا لا موين غير ديال هاد ثلاثة هادو. إلا عطينا زيرو راه بيان سور غادي يمشي ياخدها اون كونسيديراسيون. داكوغ الوغ بويسكو هو باقي مخدمش مثلا النقطة ديال الفيزيك يلاه عنده 8 38 وبغا مثلا يكون عنده 12 في لا موين جينيرال شحال خصو يجي في الفيزيك باش يكون عنده 12. داكوغ الوغ غنمشيو للدوني اناليز دي سيناريو فالور سيبل. داكوغ هنا cellule à définir. Alors la cellule à définir هي la cellule اللي بغينا حنا نبدلوها اللي بغينا الفالور ديالها يتبدل هو هذا. شحال بغيناها توصل ل 12. داكوغ لا cellule à modifier هي هذه. دونك هذيك هي اللي بغيناها تبدل ما تبقاش زيرو باش يولي عنده 12. دونك ها هو دونك خاصو يجيب ليا انا voilà la valeur cible 12 actuelle 12. d'accord parfois تيتعذر عليه علاش يقول لك la valeur cible la valeur actuelle حيت parfois تعطي انت واحد الفالور تيدير هو لي زيتيود ديالو ما تيوصلش ليه حتى داكشي الفالور اللي جا قريب ليه بزاف مثلا. d'accord alors pour avoir 12 في la moyenne خاص هاد الدري في الفيزيك يجيب لي 14,5 باش يكومبونسي هادوك لونغلي. فوالا سيبوزون كو ما عندناش دي كوفيسيون حنا في هاد ليكزارسيس. ميم الا عندنا دي كوفيسيون غياخدو من كونسيديراسيون غير خاصك تكون عاطي لا فورمول اكزاكت هنا في لا موين. داكوغ الوغ ناخدو ان اوتر اكزومبل باش نفهمو عاوتاني هاد لا فورمول عاوتاني حسن. سيبوزون جينا في ان اوتر اكزارسيس عطاونا هنايا لي برودوي. الوغ سيبوزون عندي ان برودوي مثلا لو بري unitaire d'achat d'accord هنا غيدير لنا لو بري unitaire de vente. وهنا مثلا عندنا لو نومبر d'articles à vendre مثلا انا نقولو غير nombre d'articles. voilà nombre d'articles. هنا bénéfice. وبغيت في هذا ليكزارسيس هذا مثلا انا نديرو هاد البوردور ديال هاد الطابلو ديالنا. باغ اكزومبل خديت انا
ماشي برودوي اكس خشريتو ب 450 درهم، بغيت نبيعو انا ب 500 درهم، الوغ غتكون عندي 50 درهم ديال البينيفيس ديال 50 درهم ديال البينيفيس عندي في شاك ارتيكل. مثلا خديت انا 500 ارتيكل، داكوغ. الوغ لو بينيفيس اش يساوي ليا نورمالمون؟ تيساوي ليا هذا نقصو منو بليتو العكس، هذا نقصو منو هذا ياك، فوالا، ونضربو لو ريزولتا ديالنا في هذا، فوالا، داكوغ. الوغ عندي هنا في البينيفيس 25000 درهم. سيبوزون بغيت انا 50000 درهم انا هي اللي تكون عندي في البينيفيس، دونك شحال من ارتيكل خاصني نبيع؟ تيوريكمون خاصها تكون 1000 ارتيكل. الوغ غنمشيو هنا لفالور سيبل. الوغ شنو هي لاسيو اللي بغيتها تبدل؟ هي هادي النومبر ديال لي زارتيكل. الوغ غنمشي ل اف دو اكس، بليتو غنمشي ل دوني فالور سيناريو فالور سيبل. الوغ نفس العمليه، لاسيو اللي غادي ديفينيغ هي هادي، علاش بغيتها توصل اوليو ديال 25 بغيتها 50000 درهم، و لا سيلول ا موديفي هي هادي، داكوغ. تندير لي اوكي، فوالا. دونك بوغ افوار درهم خاصني نبيع انا 1000 ارتيكل افيك هاد الريزولت، داكوغ، افيك هاد لو بري. فوالا هادشي اللي عندنا في لا فالور سيبل، et à la prochaine, Inch'Allah.